الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله بالسر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع وجوب صلاة الجماعة. إخوة الإيمان، صلاة الجماعة واجبة على الرجال في الحضر والسفر، وفي حال الأمن والخوف. وإن هناك أدلة كثيرة لوجوب صلاة الجماعة، فمنها أولاً قول الله عز وجل: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك. فإن كان هناك رخصة عن صلاة الجماعة لكان أولى الأعذار لتركها عذر الخوف، وإن الله لم يرخص عن الجماعة في حال الخوف والحرب، فكيف في حال الأمن؟ إخوة الإيمان، ومن الأدلة لوجوب صلاة الجماعة قول الله عز وجل: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. فدلت الآية على الركوع والسجود مع الراكعين، وهذا يعني فعلها مع جماعة المصلين. ومن الأدلة قول النبي صلى الله عليه وسلم لذلك الأعمى، حيث ورد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد، فهل تجد لي رخصة أن أصلي في بيتي؟ فرخص له النبي صلى الله عليه وسلم، فلما ولى دعاه قال: هل تسمع النداء؟ قال: نعم. قال: فأجب. رواه مسلم في صحيحه. ومعنى الإجابة الصلاة مع الجماعة في المسجد. ومن الأدلة أيضا قول النبي صلى الله عليه وسلم:
أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. رواه البخاري في صحيحه. والنبي صلى الله عليه وسلم لم يمنعه من الإحراق إلا لما في البيوت من النساء والذرية الذين لا تجب عليهم الجماعة، مما يدل على أن تارك صلاة الجماعة يستحق أعظم العقوبات في الدنيا والآخرة. إخوة الإيمان، ومن أقوال الصحابة في المحافظة على صلاة الجماعة قول ابن مسعود رضي الله عنه، حيث قال: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات فإنهن من سنن الهدى، وإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى. ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف لتركتم سنة نبيكم، ولو أنكم تركتم سنة نبيكم لضللتم. فهذا هو منهج الصحابة وأقوال الصحابة في المحافظة على صلاة الجماعة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، يعتقد بعض المسلمين أن صلاة الجماعة ليست واجبة، وإن له الخيار بين أن يصلي في بيته ويأخذ الدرجة، وبين أن يصلي في صلاة الجماعة ويأخذ 27 درجة. وهذا الاعتقاد ليس بصحيح، لأن الله تعالى لم يأمر ببناء المساجد إلا لإقامة صلاة الجماعة، ولذلك شرع لها النداء بأعلى صوت. وفي صلاة الجماعة تعاون على البر والتقوى، وفيها تقوية الأخوة الدينية، وفيها مظهر التعاطف بين المسلمين، يقف الكبير إلى جانب الصغير، والقوي إلى جانب الضعيف، والغني إلى جانب الفقير، مما تظهر به عدالة الإسلام. وإن من يصلي في بيته ويصلي في المسجد مع الجماعة لا يجد فارقا بين هاتين الصلاتين، لأن صلاة الجماعة أقرب إلى الخشوع من صلاة الفذ. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل.
ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوبا والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.